السلام عليكم. مرحبا بكم في أقوال ناس زمان. الدنيا كي البحر مالح والدنيا مصالح، قالوها ناس اليوم وناس البارح. قالوا زمان الدنيا بحر، فيها الميمون وفيها المشؤوم، وانت عرف فين تعوم. الفرحة ما تدوم واليأس يزيد الهموم، واللي قرب للصابون يلقى النقا، واللي قرب للفحم يلقى الحموم. قالوا زمان دير الخير ورميه في واد جاري، إلا ما جازاك العبد يجازيك الباري. قالوا زمان الرجلة راها بحر، ماشي تخرج العينين والصدر ولا ترطيبة الشعر. قالوا زمان البحر جبار وغدار، ولو نسجوا فيه أشعار وخرجوا منه لؤلؤ ومحار. قالوا زمان الحياة مرة فرح ومرة حزن، والبحر مرة مد ومرة جزر. قالوا زمان الشمس تغرب في البحر وبنادم يغيب في القبر. الإنسان في هذه الحياة أشبه بسفينة تتلاطمها أمواج البحر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.